هذا سعره 50 ورقة 5000 دولار. هذا شرس، هذا استوى جابوه جديد فما متعود على المكان، فجاي واكو واحد بصفة. هسه اشوفكم وياه. هذا بصفة، هذا 3 شدات سعره، هذا من النوادر يصير ابيض. هاي صار بيه فزه يا اخي رعب. انتم تشوفون بالكاميرا يختلف، بالحقيقة رعب، ماكو من يزار عليك. والله رجعت على رجل الولد خطيه، راح حكيت عليه هذا. يعني رعب رعب. بابا عسونه هذا ذكر وهذا ذكر. هاي النثية أليفة، أليفة هاي لبوها. باو ويلي حتى التراب نفض عليه، شوف ما يقبل اجي ابوه. هاي أليفة فقيرة ما يقبل اجي عليها. هذا شاف الذكر هذاك ماكو جديد وتخبل، بس هاي أليفة خطية حلوة هاي النثية. عندهم مشكلة، مشكلة هاي شو راح يحلها؟ شوف شوف مستغرب، مستغرب مكان جديد.